خاوتي، في هذا الفيديو ان شاء الله سوام ارض ارض، بربي ان شاء الله ما تلقاوش اسوام كيما اللي راح تشوفوهم في الفيديو هذا. ما لا خبط فيها j'aime وفعل الجرس باش ان شاء الله تكون من الاولين اللي تشوف الفيديوهات نتاعنا، وان شاء الله يعجبك السيارات اللي جبتهم اليوم. normalement خيرت غير السيارات اللي prix تاعهم بزاف بزاف ما شابين. ان شاء الله يعجبك الفيديو. كما قلنا ما تنساش الاشتراك ودير like وفعل الجرس، خاصة خوتي الجرس باش اي جديد يدخل تشوفو انت الاول. وان شاء الله يا ربي تكتب لكم سيارة من السيارات هذو، واللي ما كتبتلوش حتى وحده بربي ان شاء الله جايين فيديوهات بزاف وتلقى السيارة اللي تعجبك. وما تنساوناش من الدعاء تاعكم. نخليكم مع فاصل صغير ونعاودو نرجعوا لكم ان شاء الله. عندنا هذا la Ford Fiesta 2012 1.2 essence، ماشية 187 الف كيلومتر، la toute option، مولاها طالب 118 مليون غير قابله للتفاوض، من مولاها من تيبازا. خاوتي كيما قلنا السيارات ما همش مرتبين، قدر تلقى سيارة 120 مليون ومن بعد سيارة 40 مليون. ما كمل الفيديو ان شاء الله. عندنا هذا الشانا ايضا، المشية مش ماشية يعني بزاف، 1.3 normalement moteur تاعها essence، la toute option، مولاها راهو يقول 40 مليون وقبل للتفاوض. ومن بعد عندنا هذا 207 2011 ماشية 182 الف كيلومتر، 1.6 HDi، la toute option، هذه راهو يقول مولاها طالب 110 مليون fixe. سيارة مليحة بزاف، 110 يعني ما تلقاها حتى في بلاصة، تلقاها غير عندنا ان شاء الله. عندنا هذا الجولف ثاني سكر، يعني كما نقولوا حنا prix سكر. جولف هذه راهي GTI 2010، يعني ماشية 155 الف كيلومتر، la toute option، كما تشوفوا les jantes alliage الداخل نظيفة بزاف خلاص. مولاها راه يقول عطاولو 108 مليون من المدية، عيطولو زيدو شوفوا معاه. عندنا ايضا هذا 301 Active 2013 ماشية 230 كيلومتر، 1000 كيلومتر، 1.2 essence، راهو يقول 90 مليون négociable، راهي في باتنا. خاوتي زيدو عيطولو تفهمو من عنده مليح. عندنا يعني هذا الكيوكو 2014 راح تجي من ورا هذه، يعني سومة حتى هي سكر الله يبارك. في ساعة خاوتي عيطو باش ما تروح لكمش. راهي كيوكو 2014 كما تشوفوا فيها، راهو يقول طالب 50 مليون fixe، ما ينحيلكش حتى 100 فرنك. فيها شوية les froids كما تشوفوا في les photos، يعني ثبتوا مليح في les photos جهة البيبان. راهي حتى هي في باتنا، اللي ناوي ان شاء الله يعيط لمولاها. عندنا هذا 207 ايضا 2011 1.6 HDi، حتى هي la toute option، ماشية 176 الف كيلومتر، راهو يقول طالب 125 مليون fixe. مولاها كما قلنا Alger من براقي. عندنا ايضا ورا هذه عندنا هذا الايبيزا يا خويا 2014، 122 مليون عطاولو. طوموبيل كما تشوفوا فيها راهي نظيفة، ماشية 170 الف كيلومتر، essence 1.4، la toute option، مولاها حتى هو من Alger، عيطولو زيدو فهموا عليه اكثر. يعني اسعار تاع اليوم بانت لي شابين بزاف وملاح بزاف. عندنا هذا الافيو الثاني 2011 1.5 essence، ماشية 164 الف كيلومتر، راهي 83 مليون fixe. يعني كما تشوفوا العواده راهي باينة في الصور، عندكم اللال، عندكم شوية بين البيبان. هذه هي. لازم خاوتي تاكتيفيو الجرس يعني باش تلحقوا على السيارات مع الاول، وان شاء الله الغاشي كامل يشري. عندنا ايضا هذا الهيونداي اكسنت GLS 2013، هذه راهي ب 85 مليون خاوتي برك، راهي 85 مليون، راهي 2013، la toute option، راهي في ورقله، وراهي ماشية 360 الف كيلومتر، فيها شوية العواده. عيطوا لمولاها زيدوا سقسيوه مليح وتفهموا مع عنده اكثر. سيارة كما تشوفوا فيها تبان نظيفة، راهي في حاسي مسعود كما قلنا، راهي ماشية 360 الف كيلومتر و la toute option. عندنا هذا la Kia Picanto 2008 1.1 essence، ماشي 250 الف كيلومتر، la toute option حتى هي خاوتي. راهو طالب 79 مليون fixe، يعني تنجمو تعيطولو، ممكن يزيد ينقص لكم شويه. راهي في Alger، في برج البحري. عيطولو خاوتي، واللي فيها الخير ان شاء الله ربي يقدمها. عندنا ايضا هذا ال Symbol 2016، طالب فيها 117 مليون، la toute option، ماشية 128 ألف كيلومتر، 1.6، normalement فيها حتى الغاز. مولاها راهو من Alger، يعني سيو كيف تشوفوا تتصلوا بمولاها. اللي عجباتو ان شاء الله وناوي ربي ان شاء الله يكتبها له، باش الناس كامل ان شاء الله تسوقوا، الناس كامل تستمتع وتشريو بكل سيارات نظيفة ان شاء الله. كما تشوفوا القرعة تاع الغاز. عندنا ايضا هذا 207، هذه راهي 207 2011 active، 1.4 essence، هذه راهي essence خاوتي، ماشية 220 الف كيلومتر، راهي ب85 مليون برك خاوتي، راهي 85 مليون وممكن فيها مساعدة. راهي حتى هي في باتنا، كما تشوفوا فيها الله يبارك نظيفة ما شاء الله. عيطوا لمولاها وزيدوا فهموا عليه أكثر. عندنا أيضا هذا ال Renault Kangoo 1998، 1.9 ديازل، ماشية 320 ألف، راهي ب40 مليون برك يا خوتي. ما تضيقوا ما تروحوا لبعيد، إن شاء الله بربي إن شاء الله تشريو من عندنا بكل إن شاء الله. راهي la toute option حتى هي، مولاها راهو في Alger. راني ان شاء الله نخلي لكم الرقم لتحت في صندوق الوصف. عندنا هذا البوجو 207، بوجو 207 فخامة خاوتي، moteur diesel la 8، l'année تاعها راهي 2001، carte grise صافية، راهي في نقاوس، راهي في باتنا خاوتي، حتى هي في باتنا. اليوم رانا جبنا لكم غير من باتنا المعظم تاع السيارات. راهي ب45 مليون سنتيم. ما تنساوناش بالدعاء تاعكم، وما تنساوش تابونيو في la chaîne وخليو لنا commentaire كيما موالفين وال j'aime خوتي باش تعم الفائده. والى اللقاء.